سلام سلام كوراتن فتواتنا channelي بيتسب همي وعلكم لي دق عبيت ويي دحنا دهم أنا سلامية نسخات مدوما سلام كتخونوا إن نعتبرنهم نايلو ما عنتو بوتا بتعمل دس للفليل ولا أي حزلهم مسألة لخص فيديو سكام تشارة شار إيوه دس للفيديو تتصل لهنا لو ما عند حزلهم مسألة له عبك تمام قال خوينو فلي بوتا عد حنا تهال السواع تقاب كرو كنت سرقال حزم على تيرا إيوه مندرو زي مسل بتعمل دس بوتا عبيان يا هندي خيول والو ميتر وعكارية بتعمل دس للسفر يحزلهم مسألة لذي channel زي حدث تسمعهم شير لايك سبسكرايب مقوار بيتسوهنو بيتسوي تكونهم دما لايك شير ناقولهم كتعاتوا بتحتنا حتت بتلي سلنا بوتا سلكل الجزية لمسة نسختون متوعكم أي فلين ناولهم زحات حواتي عد حمص الناس قال حفتي عد حميتر وعكاري خلتميت كاري أو خلت سبك نجز دلينا يوصلنا دو مزاجا جابسي ببنا على الناس بس يوصلوا التبلون علخن أو كميتي لقودلين دحر خوينو أي وصي مغنياتو خزيس يساكارلو سبع كارلو سيسانا سبع كارا ألو خزي ميت الوصي خلته ميت كار تهونو أو خلته سبن دحر تجزء هونهم مزاجا جابت قطع نعل خصم يوصي ميت كار مالتي كل جزء يقولكم يه بتشان سخاتهم لازم ميت كار قرشي هاللهم بر يوصي كايو ميت 4 كاري ميت 5 كاري ميت 6 5 كار لولو ميت 7 5 كار لولو خلته ميت كاري 400 كاري بزوح بوتاتات كويلو له ببعينته مالتيو سيسا كاري خزي حد أب كتما مقالة تهونو مهندس الفولت أبوتا بيتشا كتما مقالة لي هونسي عم مقالة بيتشا لي هونسي مهندس الفولت أبوتا عند حرقين خزي نسيلن بتلي عبداقا سيسا كارلو سوعة كارلو خزسو بنعلم مزاقا جابت سوم الوصلو كارتا الوصلو مالتيو بعبخل تسوقين اللي جوزو لي هونسي خسيسا ميتر وعي يخون لورو ميتر وعي كاري أقل تسب أي تمشي مزاجا جايت أي وصايا فقولي جين بنعرتهم تقوينو خولت جين سيسا كار خزي كارتا الوصلو على يو بنعلو خفليت بتلي عب عداجان اسل ولا نايسر حبو تارجين تبهايلن ولا سهم يور فولت أتعمريبلي خويلو جين قلتميت كاري يكرتا دبس إنيو قلتميت كاري من ميت كاري أقل تسب تجوز أدخليهم لو ما عندي أي يا لو ما عند حيزة يوم مسألة لهم زروازي حكيتوا لني كرتا ناولهم لو ما عند حيزة يوم مسألة لهم زحت حواتي عد حمص النام يتروع عكاري بو انتن مالتيو خلتميت كاري لو خلت سخوينا نجزئنا البلغن بتعمل دس لولي يحيزلهم مسألة لهم حبريتاك ندي حمل بهالو ميتروع عكار له بتعم يسفيح دومو أو كتما مقالة هونو في الوتا عد حانات هذا السواع عد حاب تعمل تنورلو سريح قالت لتولع العديو حق المنجار بتعمل قنج عديو أنا عدها عبلاج الحزة زي عدها وصل الحزة كارنا وعي ولي مالتي سمونا لك تنورلو بتعمل دس اليو يود حرق زيلة لدك خا منامن التفوتيو بوتا أيو مالت مندرس بتعمل دس لي المال أنا زبديو أنت يمثل مجمريا رأيوه زبديو السيو هوني زي عدها هوني أو هذه فيديو زي أما أخر غيرين يهم تاينا لو ما عند بوتا علتو وقتها هايلان ياجي كريئكم يمالتيو هاميم أنا بوتا سفحاتها نجنا جزاتها اللوادو سرقة اللوادو هامي عينتي بزبل أما تشوفهم رأي وحواتي مغنيات أنا كل جزية اللي شوت جزان حر راح يزورهم مسألة له فيديو اللي هنا أي هوني مالتيو أنا لا أخذتم لدس لكم فيديو ندحر همزي عينة تمسيه هنا بقى دس لك بقى أي حد يمريتو والكاد يمريتو بزبل بزح حتات اللو بتري بوتا نحط جزء هنا خاسي بزح نجار حتات ناس عبئي المسأكة صوت أي كل دليل عاو كتما مقالة عدها بتعمي قنجو يكاولة عدها اتو تتبلها مجرش عدها يوزي زبوت حيزلهم مسئين يوم مالتي رأيو وتملكتو مجرش عدها يو تقاب كوركوش مالتي رأيو دس هيبلي بتعمي دس لي سلازي لابوتانا كوسلكم يو بوتانا بين يعمسلكم مش تسرعي معادلو رأيوا زا قلتو منقولني عداش بوتانيا بوفوقنا بذي سيرفيز التسرحتنيا الساعة زا بوتا 104 كار مالتي رأيوا زا بجاج تخدلالو زي تسرقال حوار تسرقلو تتولو بتعمي دس لي فيديو رأيوا دس بقى بوتوس بتحمي قليل كبلك بقى دس كبلك رأي وزبوتا زي عيازا أما أكلني سعي زبوتا وي زبوتا زي عيني يا أونت تعمل دس لول بتالي لابس أرجع سلول هنا أبس أرجع غير خارج جزات تسرح تخليها همزم صريح بوني أوزي رأيوه بزا مع صوت ألم تسرح حتى تكازو سبعيني أتفيت لفت يا زبوتا رأيوه هذا كله فتفوق ندي الخدلو خزق بزا جود نفوقني عمالتشو إننا رأيوه ما تعمل دس سيبلي أنا بزخنة دسي النزبوت زين خلاص يا قرشي ونتحق لما نجارنا قرشي نقول لنا منم ترجمي يولي
تعيا كل دنيا كندي والوالو حابريتا عند حنتون نخونهم 140 كاريا مجرشا واغا دردر يولي لهم نيو انا دردر للو تخونو الو يكون يوم ليولي تخونها يولي لهم سلال نغرني دردر يولي قلته مليون والوالو زابطانا مالتيو وسو عاب كتما مغالة سلال خونه بتعمل دسلوليو كاولت موندر رأيوه ليه تبالع عديو زام يتروعي كارز يعجزيهم تدليهم نحرق عمها لكم فوقهم تسرحوا جدا بلان فوق يهوني يوصزوا زي أغنيهم هينهم يوم فوق السرح لهم بي تدليهم لا سرابيزكم تسرحوا تقوليهم ريوه جين فوقات اللي سرح له سرابيز اللي سرح له مدح زبوت هاي لو ونشتن جزء صريحهم اللي تانيو عملي واللي سبق قد له بقى انجدي الدنيا أهم عمايات خد حنت جزء تسرحت لحنت جزء تسرح عمل له سبق عمش تشتيش جزء يسرح عملي واللي سوى حنتي مسقرقر يسرح بزح نجار يللو علمو يا وسخاتهم وين عمكم تجزء تقولوا ويدم عمهم لا تسرحوا تقولوا هم مالتي زابوتا أنا بتعمي يا دسيلاتني حق من نجار بتلي سؤال حدرنا قبلوا زي مع رحم مش تسرابيت مالتي دق أفقع على سرقة جيرها زي لكون الدباني ويدم عاملي بزح نجار سرح الوصل له أبزي مالتي بزعد زي بزح سرحتات الوصل له لنا زابوتا كند يا لولهم نحواتي خلت النطوي بلا دردر يوم لولوالو دمس بقى دردر تداررهم سي مጨረሻ ዋጋሲ خلت النطوي لمناني وقلت مليون مالتي حابريتان دحرات دولي هونهم زرسلكي حدقلهم يا دويلهم بعل جزاك تطيق تقولهم بتلي ملو حابريتنا ملو اللي زي الك جز عند حرد على له هونسه عندي عينت بوتا كم سكر له حواتي عم زلك مسات عند حولهم زابوتا عندي عينت مالتي كي تقريبهم مهناتو بوتا خبرك خون غليو خذ عباد حاول لسلسنت في خلتنت شمنت خلتنت شوعت ينرز بوتا زي ريو مو لا يوريدنيو كاب خلتنت شوعت اسكا خلتنت شمنت لا دي وريدو لا خلتنت مالتو خلتمي سلسميت الأحمد يبكى تنا خلتمي سلسميتي بترينا سعود عرب نسرحن زين سلسميت خلتميتي ناي خلت عمت ناي سلست عمت ينيرن بقادم حزس مستشرف عيت يوبص حوا بنا قادم ما سلسميت 400 كنت مالتو ناي 6 عمت ناي 7 عمت ينيرن ناي 6 عمت ناي 5 عمت ينيرن انجدي اتن 6 7 عمت 8 عمت التقامتن كندي عامل نور قادم تفولت يخن شرف اموت جن عادي بركتي نيرو نيشتن تسدد عقو يوم زول نيرم حس جن قرشي اللي قرشي بقى من موياو اللي ليتق كيلو بنا حنديتو هيونيو كنغركم يقولينا بتعمي يو كل ነገር አስፈይዙ ሰውለ በቃ ረጋዕታቱ ስይኑ ሕብርብር ይላትከዋ በዝሆነ ሰላም ይግበረልና ለሀገርና መጀመሪያ ነገር ሰርሕናዮ አካዓዊትናዮ ቦታ ገዛና ቅርሻ አከብና ምን ስለዚህ ናይ መጨረሻ ዙ ሐምዚታት ወረታት ለለ እግዚአብሔር አምላክ በዓሉ ዝሕልማ ይፍሰልና ሰላም ይወርደልና ሐዋቴ ሙሉ ሰላም ለትግራይ ምንየላ እትፍዝብና ጸባና መንከራ ዘሎ እፎየ ኩሎ ونت وليد خدار قال يولد خايفون حس ساعات بقى وق مسك بهالكلس بتعمي خاتفرح مو ندعي سلام يقبرنا بتشا همزيلنا منم ترجمي يقولي إزجابيريو جوار حدا جمو وعلو سلام يوردلنا موالي دليل ومع تزي أكفل لكم يا باي باي دك عبيت وي